السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طبعا يا جماعة، الأستاذ حسين الجسمي لما غنى قوم نادي على الصعيدي وابن أخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني، ما تفصيش السوايسة الدنيا هايصة كده كده ولا اسمع، فإحنا استغربنا ساعتها إزاي هو قدر يجمع كل المدن والمحافظات في كوبليه واحد وبيجمعهم ليه. لكن احنا عرفنا دلوقتي بيجمعهم ليه، علشان يعمل لهم جدول بتخفيف الاحمال، يعني يبقوا موجودين. خد انت الصعيد هيقطع عندك ايه الشباب الاسكندراني، ما توصيش السوايسه هي الدنيا هايصه كده كده. فزي ما انتم عارفين ان السيد رئيس الوزراء عمل اجتماع من 3 4 ايام وهو في مدينه العلمين، حيث الهوى والانتعاش. فانا توقعت يعني او حسيت ان هو انت عامل اجتماع يا عيني وخرجت من البحر، فان هو لابس بليزر فوق وكرافته، ومن تحت لابس شورت البحر عادي جدا والسليبر بتاع البحر، وجنبه الجرادل وال اسمه ايه ده والجواريف اللي بنلعب بيها. زي مثلا انا كده ببقى طالعه لكم بعمل فيديو لابسه معرفش من فوق ايه، ومن تحت بقى منطلون بيجامه جلابيه. المهم طلع علينا السيد وزير الوزراء وقال لك يا جماعه، وراح مشوح بايده كده، انا هحل لكم مشكله تخفيف الاحمال. هتعمل ايه؟ الكهرباء هتبطل تقطع؟ قال لك لا والله معلش، ما انا جيت اظبطها فرطت مني. فخدوا عده قرارات، وكان من اولها ان هيتعمل جدول لكل محافظه وكل منطقه يقول النور هيقطع عندهم امتى. لا انا هبطل اديهم افكار بقى، لا كفايه. يعني انا في الاول قلت لكم يا حكومه ادونا كده انذار قبل ما تقطعوا النور، عملتوا لي من 10 لحد و10. قلت لكم اعملوا لنا جدول، رايحين تعملوا جدول بجد؟ طب انا بهزر؟ يعني انا بهزر اقسم بالله والله العظيم. بس ما علينا، انا نفسي بقى اشوف الناس اللي كانت بتقول لي انت يا ست انت عماله تتكلمي عن قطع الكهرباء قطع الكهرباء، خلاص هو الموضوع هيقعد يومين. وقال لهم يا جماعة الموضوع مطول والله. يقول لك لا ده وزير الوزراء قال يومين، جينا بعد كده قالوا اسبوعين، ادي عدى اليومين وعدى الاسبوعين، ورئيس الوزراء قال لك الموضوع مش هيتحل دلوقتي. وانا ابقوا تعالوا يعني ماشي لو الموضوع اتحل قبل شهر اكتوبر، ها انا اهو وانتوا اهو والزمان اهو بينا اهو. فالحكومة الهمام برئاسة الوزراء القلعوبان، بدل ما يعملوا خطة ازاي يقضوا على تخفيف الأحملان، فعملوا لنا جدول. قعدوا عملوا جدول كده نازل 107 صفحة، أقسم بالله 107 صفحة خاصين بمحافظة القاهرة بس. 107 صفحة خاصين بالقاهرة بس، لسه باقي المحافظات. انت متخيل؟ بدل بقى ما كنتوا تقعدوا تعملوا الجدول ده، كنتوا تقعدوا شوفوا لنا خطه نعدي المرار الطافح ده. المهم الحكومه عملت جدول برعايه وزيري الكهرباء ووزير البترول يترأسهم رئيس الوزراء. الجدول ده هنعمل بيه الجدول ده هيتطبق من بكره الثلاث الساعه 12 الظهر، اول لما سندريلا تجري وتنسي قصدي لا معلش، سندريلا دي حاجه تانية، سندريلا مش مع لا ثانيه ثواني. فقال لك من بكره الساعه 12 الظهر هنبدا في تنفيذ الخطه. هنا بقى الحكومه يا جماعه انشات وظائف جديده. ليه انشات وظائف؟ بقى عندنا الحراميين عارفين المنطقه دي النور هيقطع فيها الساعه كام، المنطقه دي النور هيقطع فيها الساعه كام. فاحنا خلقنا جيل جديد، او احنا يعني استحدثنا وظيفه جديده، الا هي وظيفه الحرامي اللي هيشتغل بعد قطع الكهرباء. شابوه يا حكومه. وطالما وزعنا شابوهات ندي شابوه ليوسف الشريف كمان. بيقول لك بقى اول حاجه هنبدا بمنطقه شمال القاهره لتوزيع الكهرباء. رقم المجموعه 1. شوف يا ابني رقم جلوسك هنا ولا لا، عشان لو رقم جلوسك مش من هنا تتاكد. موعد الفصل من الساعه 12 الظهر للساعه 1 الظهر. اسم المحافظه بقى، احنا كده عند ايه؟ محافظه القاهره. اسم المدينه الظاهر، شارع الشيخ عبد الله، الفردوس، ميدان الجيش، الشيخ قمر، شارع الجيش وشارع سبيل الخزندار، من شارع العباسيه، شارع الجراش، ميدان المنفلوطي، شارع مصر والسودان، شارع محمد كامل حسين، شارع طه حسين، النزهه الجديده، شارع مصر والسودان، شارع الجراش، شارع ترعه الجبل، منطقه برج الملاك، شارع احمد شفيق، وشارع الشيخ البابلي. نيجي بقى عند شبرا وبنات شبرا سبتية لا ده حاجة تانية، مساكن ابو دومة وشارع عبيد، مساكن الكورنيش، شارع توسن والعروسي.
نيجي الرود الفرج، قال لك بقى شارع ابو الفرج، شارع علي محمود طه، شارع توسن، شارع رود الفرج، شارع فخر الدين، شارع محمد عبد الوهاب، شارع الامام الحسيني، ورش هاشم اغا الشرابيه، شارع الشيخ ادريس بجوار مش عارفه ايه كده، سيما مش عارفه. يعني كل ده احنا في منطقة شمال القاهرة يا جماعة، خلي بالكم عشان ما ندخلش على بعضينا. نيجي بقى الشرابية، كل ده هيقطع من 12 الظهر لواحدة الظهر. يعني لو عندك اي حاجة هتقوم بقى تخلص مصالحك، احنا كحكومة قلنا لك منطقتك هيقطع فيها الكهرباء امتى عشان ما تدخلش دماغنا. ها زن انا مش عايز، قريت منطقتك خلاص. انا بقى بقول يا حكومه، طالما انتوا بتسمعوا كلامي قوي كده ما شاء الله يعني وبتنفذوا اللي انا بقوله، انا عندي خطه احلى من. هو طبعا المسحراتي بعد رمضان ما بيشتغلش، فاحنا نقدر بقى نجيب له شغلانه دلوقتي، بمعنى ان هو انتوا هتنفذوا القرار ده يوم الثلاث، هو بقى يجي يوم الاثنين بالليل يعني قبل الموضوع بيوم، يمشي في المناطق. اصحى يا دكتور محمود، بكره النور مقطوع من الساعه 12 بالظبط لواحده بعد العصر. ده هتبقى جميله قوي وهتبقى لفته حلوه. يعني بدل ما انتوا قعدتوا عملتوا جدول 107 صفحه، بدل ما تقعدوا تحلوا المشكله اصلا بتعملوا لنا جدول ماشي. خد بقى عندك هم عاملين المحافظات والاماكن والمدن، في عندك مثلا خد عندك حدائق القبه هيقطع برضو من 12 لواحده، شارع سكه الويلي، شارع المدارس والمليحه. المليحه دي هي المليحه. حدائق القبه، بعد كده مصر الجديده، شارع نهرو، خلف الميريلاند، شارع الاندلس، مصر الجديده، شارع الثوره، شارع جمال نوح، ارض الجولف، الماظه، شارع الشهيد مصطفى تبارك، شارع الحريه، شارع كليب حنا، شارع لطيف سليم، حدائق القبه، شارع احمد بسيوني، شارع الدودار في مصر والسودان. عارف انت لما كانوا زمان يقول لك مش عارفه في نتيجه الثانويه العامه مدرسه مش عارف مين لن ينجح احد، مدرسه مش عارف مين لم ينجح احد. هي حاجه زي كده بقى، الحكومه نزلت لك الحكايه متفصله. قال لك طيب ويا حكومه احنا هنعمل ايه بقى كمحافظه الجيزه؟ قال لك لا، محافظه الجيزه عشان هي محافظه هفق فهتقطع عند راس الساعه، قبل راس الساعة ب10 دقايق وبعد راس الساعة ب10 دقايق. أنهي مكان بقى؟ احنا مش ناقصين قرف بقى، احنا مش هنقعد نعمل جداول تاني. بمعنى ان انت لو من سكان محافظة الجيزة فانت عليك اللعنة. هو شكل الاستاذ حسين ما جابش سكان الجيزه لما نده عليهم، علشان كده ما اتعمل لهمش جدول. قال لك الجيزه هتقطع ازاي؟ انت كل رأس ساعة قبلها ب10 دقايق تستنى قطع النور، بعدها ب10 دقايق تستنى قطع النور. جت الساعة وربع لقد نجوت مع اللي نجوا في سفينة نوح إن شاء الله، وأنت كده زي الفل. لكن مش هنقول لك إحنا هنقطع في أنهي مناطق، عارف ليه؟ عشان تستاهل وتفضل قاعد كده متحر، قاعد مترقب النور هيقطع إمتى. ده احنا بقينا قاعدين مستنيين قطع النور ولا اللي مستني نتيجته في الثانويه العامه. هو طبعا كل حاجه يعني بايد ربنا، بس حسبنا الله ونعم الوكيل. طبعا مش هنقدر نقفل الفيديو من غير ما نقولها، وحسبنا الله ونعم الوكيل تاني برضو في اللي بيطبلوا وعاجبهم الموضوع فخلى الحكومه ساقت فيها. بعد لما كان قال لك هيقطع ساعه، قال لك لا ساعتين، قال لك لا هيقطع 3 مرات في مناطق. اقسم بالله الناس بعتالي قطع عندهم اول امبارح 5 ساعات في وش العدو يا حكومه، 5 ساعات.